تريتي دروك. واه، الشيرة خاطبها ولا شاه؟ كثير، انا خاطبها parce que بشغل بنت حومتي، في بعيدة عليا بزاف وكاع. بنت حومتي، نعرف خوتها وكذا، ما نعرفهم كلشي. نعرفهم بالخاطر، كيف فهمتني؟ هاي يتقطع، هاي يتقطع، هاي يتقطع خويا، هاي يتقطع، putain، هاي يتقطع. ما بغيتش نحكي هكا مقطع، هاي يتقطع، نغشني انا هكا réseau مقطع. اجيب ال réseau وارواح. كدا بلاصة فيها ال réseau واحد معايا خويا. نعرف انا من هكا صوت. يلا تكبسوا partage. Hop. كبسوا جماعة، كبسوا. قال لك طردقوني في دراهم، قال لك انا خاطب الشيره من معسكر، قال لك وغادي نحرق في العيون، قال لك دخلوني في دراهم. حشاوها له، حسبوا عرفوا بلي كافي جاي من معسكر، فهمت؟ حشاوها له، حشاوها له وصاي. طفله معاهم، يا معاهم يا داو توزوها، ما قالتها لاش وحده فيهم. الو. الو. وازكي قدا بلاصة صاحبي. Bon سلام، راكي تسمعي فيها دروك؟ وا دوكا غاية. هي مزيان الحمد لله. سمعتيني؟ عاود انا من الاول. قلت لك انا شوفي سميرة الاولى، بغيت زعما نسيو فيزا انا وياها، كنقول لي زكي سيو فيزا انا وياك، خفت لا ما يعطوناش، كي فهمتني؟ واه. دروك عندي شوية تاع دراهم، خفت لا ما يعطوناش فيزا انا وياها. عندي 80 مليون. كي فاهمه؟ واه. قلت له الحل كي نديرو، قلت غادي نشوف، انا عندي صاحبي كنشوف معاه ونحرق ونروحو انا وياك. قلت لي انا هذه ما نديرهاش، قلت لي ما نجمش انا نحرق ودارنا شي يقولوا وفاميليا ومنا صالح وكاع. قلت لها صح، تقول ندير لها حل، كي فهمتني؟ هدرت انا contacté مع هذا السيد، قال لي صح ماشي problème، وخرجوا كيما نقولوا، خرجوا من قبل انا قبل ما نخرج خرجوا ال vague اللي قبلي، قولوا les stories، les vidéos صالح وكاع. صح. كي فهمتني؟ داروا لك ال suspense. انا شوفي انا خاطبها مفتح عليها وكاع، كي فهمتني؟ امي خاطبها مفتح عليها، والديها كانوا قابلين باش تحرق؟ لا ماشي قابلين باش نحرق، شغل ماشي مبيني، انا ماشي مبين لها بلي غادي نحرق معاها، كي فاهمه؟ ما حلبتهاش بلي غادي نحرق انا وياها، فهمتي؟ واه. فهمتيني سليمة؟ واه خويا واه. صح. مع التالية كي بغيت شغل صايب بديت نقدم انا وياها، قلت غير بشوية بشوية باش نعقد انا وياها. مع التالي عيط لي قال لي زكي activé، قال لي غادي يخرجوا، كاين الطلقة غادي يخرجوا، جيب ارواح وجيبها وارواح معاها، جيبها وارواح معاها. قلت لها صعب شي problème. فت انا صراحة عيطت لها، قلت لها زعما ما بغيتش نحلبها بلي غادي نحرقوا، كي فاهمه؟ قلت لها غادي نطلعوا لوهران نتعشوا منا. قلت لي صح ماشي problème، نروح لدارهم، قلت لها راني نديها نتعشوا. قلت لي صح ولدي ماشي problème. طلعنا كيف في الدار تما كتحلف فيها، قلت لها غادي نروحوا وغادي نقعدوا هنايا وما كاين حتى حاجة هنايا، كي فهمتني؟ واه. كنخرجوا انا وياك ما نقعدش. قالت لي زكي دبر راسك، قلت لي دروك انا خرجت من دارنا وصلتني في هذا ما وصل، قلت لي كي غادي دير ودروك ودارنا اش غادي يقولوا، قلت لي انا بغيتك، قلت لي تبغيني، قلت لها اش غادي نديرو، نعاود نولوا راني نسيت مخلص دراهم وصالح وكاع. قلت لي زكي دبر راسك، قلت لها فاهمه؟ وزيرتها قلت لها انا سير مخلصة وصالح وما نجمش نعاود récupérer دراهم عليه هو. كي فهمتني؟ قلت لي زكي دبر راسك. قلت لها صح، بتنا يومين تما في وهران. كي فاهمه؟ بتنا يومين عندنا في وهران. الغدوه جاو عندي قالوا لي دراهم كانوا مواجدين، قلت لهم راهم مواجدين، قالوا لي l'essentiel راهم جايين عندك 3 غادي يجيو باتوا معاكم، غادي يسير غادي يروحوا ثاني يخرجوا معاكم. قلت لها ان شاء الله ماشي problème، قلت لي فيها خير ربي يجيبها. قال لي ما تقلقش روحك، قلت لها انا c'est l'essentiel في الضمان. يعني كاع اللي يحرقوا لازم يدوهم زوج ايام يزولوهم على الناس باش ما يخبروش هكا ياك؟ صحيتي كيما هاك. خلوني انا في دار، انا داري وراسي وراسها. بعد جابوا لي هادو 3 قالوا لي غادي يروحوا معاكم، عندهم دار غادي يباتوا فيها. قلت لها صح ماشي problème. تما انا قاعد انا وياها وهادو 3 قعدوا بايتين تما، قعدوا زعما ينسنسوا من جهتي شا كاين شا ما كانش، شا راني باغي ندير شا ماش باغي ندير، est-ce que دراهم راهم عندي، est-ce que ماهمش عندي، كي فاهمه؟ من بعد عيط للسيد قال لي دراهمك راهم عندك، قال لي واجد صاي. قلت له راني واجد انا، قلت له انا خويا راه غير هنا، كي فاهم؟ قلت له خويا راه غير هنا، قلت له نعيط له يجيب لي الدراهم. قال لي صح ماشي problème. اي انا كنت نهضر مع الشيره، وقلت لها غادي اليوم نخرجوا. السيد عيط لي على الدراهم، قلت لي مشي، قلت لي الاولى بلي راني عاطيها الدراهم، قلت لها، قلت لك كيما هاك، قلت لك لا زعما لا تقولي لي ça y est كي شاوروا ماكش ماد الدراهم، ça y est شاوروا ما نقعدوش ما نحرقوش، كنت فاهمه. المهم الاخرين يسمعوني اللي كانوا تما officiel. جا عندي السيد عيط لي، عيط هذوك الشاشره، خرج انا منهم، خرجت انا مع داخل الشيره. قال لي زكي، قال لي راك باغي تخلص، قال لي غادي ماركيك في ليستا، قال لي غادي ماركيك في ليستا غادي يخرجوا، قال لي ما غاديش يمد دراهم، قال لي ما غاديش يخرج، قال لي ها déjà السيمانة اللي فاتت، قال لي الشاشره خرجوا راهم وصلوا، ونيش خرجوا خطره السيمانة اللي فاتت والشاشه خرجوا ووصلوا، كلموا تما كيف فاهمه سليمه؟ واه. سمعتيني؟ الشاشره مدوا لها الدراهم قدامي، شغل كي مدوا لها الدراهم ça y est انا شغل قريت confiance، la confiance قريتها، قلت ça y est الشاشره كي مدوا لهم دراهم وكاع c'est obligé انا تاني نقلي نمد الدراهم ولا ما غاديش نركب، انت فاهمه؟ واه. مديت انا الدراهم، قبل ما نمد الدراهم قال لي قعد هنا دوك نجي. السيد مدوا الدراهم وما خرجوا، جابوا لي الماكله، جابوا لي الماء، جابوا لي الدخان، جابوا لي كلشي. قال لي ما تخرج، قعد هنا في السفرة. تعالى ما نخرج، قالوا لي قعد هنا على بالنا شكاين. كاع صح ماشي problème. قعدت انا، جابوا لي صوالحي كاع، جابوا لي الدخان، جابوا لي الماء، جابوا كاع الصوالح هادو، وديري لي les gouttes في الماء، راكي فاهمه؟ من قرعه تاع ما مبلع يفرق. ضربوها لك بال jetable، ضربوها لك بال jetable. ببره. oui. ما حتى المرق قاعد تحلل، قلت لك كيف ما فهمتش، قرعه مبلعه. قلت لي زكية شغل قارية برا اللي شغل ديها قارية في الجامعة بال niveau تاعها وبصوالحها وكاع، قاعد تقول لي هاش زكي ها كيفاه وكيفاه، قلت لي باينة بلي كيما نهار officiel. المهم داروا لي les gouttes، ما عرفتش روحي انا شا صرالي شا ما صراليش، ما عرفتش روحي. وشيره انا خفت، مشيت الشيره قلت لك كاش ما داروا لك كاش منا، وضربتها وتا منا. قلت لي زكي انت اللي وصلتني كيما هاك منا، حلفت على مصحف، قلت لها قولي لي والله ما توشاوك ولا داروا لك حاجة ولا عفسه. حلفت لي على مصحف، قلت لي زكي والله ما توشاوني ولا ما داروا لي حاجه. قال لي جبوني في كرسي وربوني، بلعوا لي فمي بالسكوتش، سمعتيني؟ او يا. قعدت هي قالت لي قعدت انا نهار باش قعدت نهرس في الكرسي هذاك باش حليت يديا، قلت لي دخلت. وانت شحال رقدت؟ شحال رقدوك؟ شحال رقدت؟ ما عرفتش روحي انا، ما عرفتش روحي حتى من بعد قالت لي انا قعدت نهار، قالت لي باش قعدت. وكي شربت الماء، كي شربت الماء، ما كانش مر؟ اه الماء normal. ما راش مر، ما فيش حتى goût؟ ماشي لا ما في حتى goût، normal، شربت normal انا، سمعتيني؟ شربت normal. هي هذا كيما هاك صرات لي. من بعد زاد قعدت ديكراريت عند les gendarmes تما، جاو les gendarmes، طلعنا السكرة تكاري فيها، جاوني فيها شاشره، جاوني ثلاثه، حكيت لهم من A ل Z، بغيت نشري l'auto ودراهمي انا ودراهم تاني المرا تاعي. قالوا لي شحال دراهم؟ قلت لهم 150 مليون. قالوا لي واش بغيت نشري؟ قلت لهم بغيت نشري عليهم Clio Compiz 2008، سمعتيني؟ او يا. قالوا لي سي تعرفهم؟ قلت لهم ما نعرفهم. قالوا لي تعرف اسماوتهم؟ قلت لهم نعرف اسماوتهم، واحد يعيطوا له بشير، واحد حامحه، واحد يقولوا له قاصحه. قلت كاين هادو ثلاثه، سمعت اسماوتهم كيما نهار. قلت له السيد اللي درني خيط معاهم، السيد اللي درني خيط معاهم، السيد حرق، شفت تصاويره في اسبانيا. السيد قاعد contacté معاه وكاع هو شي répondé عليا، عاود بدل كاع في فيسبوك. روحت عندهم دارهم، قالوا لي احنا خاطينا، راكي فهمتني؟ قالوا لي احنا خاطينا. تكبيس l'équipe تكبيس. هيا هذا هو ال problème اللي انا صاري وما عرفتش كاشين. شحال عندها هاد l'affaire ملي صرات؟ هاي عندها واحد 28 يوم هكا، 25. يو كيما و la gendarmerie شا قالوا لك؟ 25. داك شي حاجة نعيطوا له بالتليفون. وشيرا ولات لدارهم normal؟ شيرا ديتها عند ام صاحبي الاولى، قالت عندهم سيمانه، قلت زعما ندبر دراهم يا سالم سميحه، قلت زعما ندبر دراهم شويه، دراهم 15 ولا شفت تاع قادر، قلت au moins ça y est نخرج من هذه البلاد. المهم نقعد هنايا قدام قوتها نحس روحي ما كانش كاع، كي فهمتني؟ ما وليتش نبان كاع. باش يسمح فيها تخيل. فاهمه اختي ولا لا؟ ما سمحش فيها يا عمري، ما سمحش فيها. كيف فاهمه؟ ديتها ام صاحبي، روحت مشيت واحد صاحبي عندهم دراهم انا في المعسكر، قلت له كيف 10 صاري 10 صاري، قلت له كاش ما تعاوني، قلت له بين نخرج من البلاد. قال لي وين تروح؟ قلت له بين نروح يا ترك يا قطر. وعندي صاحبي في اليوم، حكيت له ارسل لي، مسكين ارسل لي 4 ملايين. حكيت له شا صالح، ارسل لي 4 ملايين. قال لي انا كاش حاجه، قال لي كي تهود القاطر ولا تهود للترك، قال لي نسلك دوبلات، قال لي هادو الدوبلات كري عليه، كري les billets تاع اسبانيا ولا، قال لي دير l'escale، قال لي ça dépend تخرج بيهم. قال لي نسلك كارطات زعما وحدين يشبهوا لك، كي تشبه لك انت كالمراه تاعك. اي قلت لها ان شاء الله، قلت لها ماذا بيا. كي فهمتني، وانا شيرة نبغيها، مش باين نسمع فيها. ولا ما تزوجتهاش وقعدت في البلاد ودرتو projet وقعدتو؟ أه؟ علاه ولا ما تزوجتهاش وقعدت في البلاد ودرتو projet ورحت لوهران مسكنت؟ ما شوفي، هي من شوف خويا، الجزائر طويلة وعريضه. شوف، غادي دير غلطه واحدة اخرى، غادي تعاود تضيع دراهمك في غلطه واحدة اخرى. الجزائر طويلة وعريضه tellement، شوف حتى تبلع لك كاع في وجهك. شوفي. وانت تروح للصحراء. شوفي، احنا الاولى هضرنا، قلت لي زكي كيفاش انا باش نتزوج نقعد هنا؟ قلت لي انا ما نقعدش هنا، انا في الخدمة الاولى قلت لي باش نخدم، ما تخدميش. قلت لي انا بقرايتي وصوالحي، قلت لي ما كاش خدمه. قلت لها انا اللي فهمت لك، انا غادي نتزوج بك ونديك وكاع. قلت لها خدمه، ما كاش خدمه. قلت لها انا نخدم. قلت لي زكي لك بغيت تزوج بها، ماكش قابل باش نخدم؟ قلت لها انا يوجد شغال، عطاتني الشرط وانا لها الشرط تاعي. قلت لها انا ما كاش خدمه، قلت لها انا ما نقعدش هنا في البلاد. قلت لها ديني ونخرج، وانا كنت خارج من قبل، رايح روحت خارج، خارج للترك، رايح على الترك زوج خطرات، وانا روحت لها رايح تونس ثم خارج. كي فهمتني، قلت لي انت كاع خارج وكاع ما غاديش يقولوا بلي دارتك وروحت، ما يقولوش بلي هي قالت لك نروح ومنا. انت كي فاهمه، ما انا خارج. ودركا الشيره وين راها؟ اي دروك الشيره راهي في دارهم. صاي ولات لدارهم؟ عاود جبتها لدارهم دروك، زيرت عليها زيرت عليها. أوه، خليها تقعد في دارهم ضياف ربي. خلي الشيره ما تغبن فيها معاك. شحال عندها من عام خويا؟ شحال عندها من عام؟ ومن الحب ما قاتل. عندها 25. لا خويا، راك تغبن فيها. وانت شحال عندك من عام؟ 25، عندي 25، هي عندها 25، عندي 25. دقيقة خويا، دقيقه. الو. صح. oui، مساء النور. لا ديرونجيتيني صح اختي. قول خويا. سمعتيني سمعتيني؟ ها انت 25 وهي 27، هي اصلا كبيرة عليك خويا. لا، عندي 25 عام انا، لا 25. وهي 27. 25 25. 25 خويا. ضياف ربي روح خطيها. انا راني نقول لك فيها، ضياف ربي روح خطيها. كون جيت تبغيها، كون جيت تبغيها. الشيره هو الشيره هو شمعة، الشيره بزاف صوالح. هذا كاع ماشي حب. على جالها. الحب روح خدم، روح خدم عليها. الحب روح خدم عليها. بزاف صوالح. خدم ودير لها l'avenir، ماشي توشمها. خدمة و l'avenir. راني فاهم. روح للصحراء جرجر عليها، ديها معاك للصحراء. اسمعني خويا، ها ما تزنطعليش راسك، ها اسمعني. 150 مليون خويا، وكان درتها طابله وكريت منها دراهم ودرت وكريت 50 مليون دار كي دايرة وايكيبيتها ودرت العرس. داولي 80، لا داولي 80. ها يا خويا، 80 هذيك اللي داوها، لو كان كريت بها حانوت ودرت فيه غير شراميط من مدينة جديدة وعاود فيهم البيع في معسكر، وراك داير دار وراك داير دوار وكاري دار وقاعد على بلادنا. مالها بلادنا شابه. كيفاش انت مخلي اللي حداك ورايح تحوس على ودنك منا؟ هاي وراها ودني، هاي يا وينه انا على الشيطان خويا. ها انت ماكش وحدك، هذه مسؤولية عمرها، راك رايح بيك بمرتك. ها يا خويا، اوروبا واعره، اوروبا يا وحدك يا ما كانش. ما بالي اختي والله، لا زيرت ما لقيتش كاع حل كي ندير، والله مليحة. وعيطت لك وبغيت نحكي لك كيفاش عندي. هاني نقول لك، انا تاني نقد لك في رايك خويا تكبيس خوتي. انا تاني نقول لك في رايك، هذيك 80 مليون اللي داوها لك، هذيك 80 مليون اللي داوها لك ودير بها طابله تاع خضرة في marché ولا تاع زيتون، كي داير زيتون والجوا والحرور والواو نانا ني نانا نا، مع رمضان مع هذيك مع العيد الصغير دفق المال. خلي الشيره tranquille بكا ما تهرب فيها من دارهم خويا على الشيطان. تبغي اختك يديروا لها هكا خويا؟ كون جيت تبغيها ماشي غير واشمها خويا. لو كان جيت تبغيها ماشي واشمها، لو كان جيت تبغيها تروح تجيبها لها من تقلع لها من فم السبع وتعطيها لها وتستحفظ عليها وتخليها في دارهم مهنة مسته. هكا تحرق فيها مع دارهم، هذه حرق، راك تحرق فيها مع دارهم خويا. بصح انا مش نسمع فيها بالتالي راني نديها ونقول. صح، ماك باغي تسمح فيها، روح خدم ودير لها، روح خدم وتزوجها. قلب الاشتراك l'équipe، خدم ودير لها، خدم خدم ودير لها خويا. يلا الله يعاونكم. ان شاء الله. صح خويا. ان شاء الله، ويلا حفظك. صح خويا، بسلامة. الله يقدكم رايكم خويا، الله يعطيكم شهد العقل، الله يعطيكم شهد العقل. هذه تعيط لي وانا live مع السيد، elle me dit: est-ce que je t'ai dérangé سليمة؟ قلت لها oui، tu me.